في يوم من الأيام وأنت قاعد فجأة كده لقيت دم نازل من مناخيرك. لو الموقف ده حصل معاك هتعمل إيه؟ أو لو حصل الموقف ده قدامك أكيد هيجي في دماغك إنك تسد المناخير وتحاول توقف الدم وترجع الراس لورا عشان الدم يقل، وده التفكير اللي بيجي في دماغ أكتر الناس، وعلشان كده أنا عملت الفيديو ده لأن ده أكبر كارثة أنت بتعملها وأنت مش حاسس. ولو إجابتك أميل الراس للخلف وأسد المناخير علشان ما ده يجيبش نزيف يبقى لازم تكمل الفيديو ده، لأن اللي هتعرفه دلوقتي هيغير لك الموضوع بالكامل. أنا طالب طب وأثناء الدراسة بتاعتي تطرقنا للموضوع ده واستغربت جدا من الحاجة الصح اللي المفروض تتعمل، لأن أكتر الناس مش بتعملها، وحصل قدامي مواقف كتير لناس بتنزف من مناخيرها وما بيعملوش معاها اللي المفروض يتعمل صح. فعشان كده عملت الفيديو ده علشان تعرف تتعامل ازاي صح مع حالة زي كده. وده طبعا التصرف الخاطئ ده مش بيكون إهمال أو جهل من الشخص، ولكن ده اللي أكتر الناس بتعمله من زمان والناس كلها بتعمل كده. في الفيديو ده هعرفك ليه بيحصل أصلا النزيف ده وأنواعه، وإزاي توقفه صح خطوة بخطوة، وإمتى بالضبط لازم تتوجه للطوارئ وما تكتفيش بالخطوات دي. هو أصلًا إحنا ما سألناش نفسنا قبل كده هو ليه بالذات الأنف بيحصل فيها نزيف بسهولة؟ الأنف سبحان الله من جواها فيها شبكة دقيقة جدًا من الأوعية الدموية، عبارة عن قنوات صغيرة جدًا بتنقل الدم للمناخير، وده مش عيب ولا حاجة، بالعكس دي ليه أهمية كبيرة جدًا. ده علشان الأنف أصلًا مش مجرد عضو عادي، ولكن هو بيساعد في ترطيب الهوا وتدفئة الهوا قبل ما يدخل مباشرة للرئة عشان يحافظ على رئتك سليمة، فعشان كده هو محتاج تدفق دموي كبير جدًا في مساحة صغيرة. المشكلة إن الأوعية الدموية دي بتكون قريبة جدًا من السطح زي ما عرفنا قبل كده علشان تتحكم في درجة حرارة الهوا وعلشان ترطب الهوا كويس، فبتكون قريبة جدًا من السطح. في الجزء الأمامي من الحاجز الأنفي بيتجمع فيه عدد كبير جدًا من الأوعية الدموية الصغيرة. المنطقة دي هي السبب في أغلب حالات نزيف الأنف اللي بنشوفها الحالات العادية جدًا. أول حاجة النزيف ده مش نوع واحد، في نوعين من النزيف. طب إيه الفرق بينهم؟ النزيف الأمامي وهو الأكثر شيوعًا بيحصل بنسبة 90% في الحالات بييجي من نفس المنطقة اللي إحنا لسه متكلمين عنها، وده اللي بنشوفه بيسيل من فتحة الأنف من قدام، وده النوع اللي بيستجيب كويس جدًا للإسعافات الأولية البسيطة وسهل إنك تلحقه بدري بدري. النوع التاني وهو النزيف الخلفي، وده بيكون أقل شيوعًا، وده من رحمة ربنا بينا إن النوع البسيط السهل هو الأكثر شيوعًا. النزيف ده بييجي من عمق أعمق من أوعية دموية أكبر حجمًا، وبيميل في النوع ده الدم إنه يرجع ورا للحلق وينزل، ولكن ما بيميلش لقدام بدل ما يطلع من قدام. النوع ده بيحتاج تدخل طبي غالبًا، وأكثر شيوعًا النوع ده في كبار السن وأمراض الضغط المرتفع. الفرق بين النوعين ده مهم جدًا لأنه بيحدد هل الإسعافات المنزلية الأولية هتكون كافية للحالة دي والّا لازم تروح بسرعة للمستشفى. الأسباب الأكثر شيوعًا، أول حاجة عوامل بيئية، جفاف الهواء وخصوصًا في الشتا أو في التكييف لفترات طويلة جدًا، والارتفاعات العالية أو التغير المفاجئ في الضغط الجوي، كل ده بيأثر وممكن يسبب نزيف. وفي عوامل سلوكية، حك النفخ أو نفخها بقوة، ودي من أكتر الأسباب انتشارًا عند الأطفال والكبار، أو إدخال أجسام غريبة في الأنف، زي مثلًا طفل بيكون يلعب بلعبة ويعور نفسه بيها، وده أكثر شيوعًا في الأطفال. وفي طبعًا عوامل طبية أو مرضية، الإصابة المباشرة، ضرب أو كسر في الأنف، وبعض الأدوية زي مميعات الدم أو مسيلات الدم اللي بسيولة الدم يعني، التهابات أو حساسية الأنف بتخلي الأنسجة حساسة جدًا وسهلة النزيف، ارتفاع ضغط الدم وده مرتبط أكتر بالنزيف الخلفي عند كبار السن، اضطرابات تجلط الدم وده نادرًا نسبيًا، لكن لو النزيف بيتكرر بشكل غير طبيعي ده سبب محتمل يستحق الفحص. الإسعافات الأولية خطوة بخطوة، وده أهم جزء في الفيديو. هدّي الشخص وخلّيه يجلس، يعني يقعد مش ينام اللي هو يستلقي، اوعى تخلّيه يستلقي أبدًا. ميّل الرأس للأمام قليلًا، يعني ميّل دماغه لقدام، زاوية بسيطة مش للأسفل بشكل مباشر، بحيث إنك تخلّي الدم ينزل ما يرجعش. اضغط بإصبعين كويس على المنطقة اللي هنا اللي أسفل العظمة تمامًا، على الجزء الغضروفي اللي تحت العظمة مباشرة. حافظ على الضغط ده من حوالي من 10 ل15 دقيقة بدون ما تسيب، يعني مش يعني ما تمسكش وبعدين تسيب تشوف النزيف وقف والّا لأ، أنت حافظ على الضغط ده لمدة طويلة علشان ما توقّفش عملية التجلط اللي بتحصل. خلّي المريض اللي يحصل له كده يتنفس من بُقّه أثناء فترة الإسعافات الأولية، ويستحسن لو تعرف تحط كمادة باردة على أعلى الأنف، لإن البرودة بتساعد على الأوعية الدموية إن هي تنقبض، وطبعًا بانقباض الأوعية الدموية هيقل النزيف. بعد ال10 أو ال15 دقيقة اللي حضرتك ضغطت عليهم على المكان ده هتعمل إيه؟ هتفُك ببطء وتتأكد النزيف واقف والّا لأ.
الغلطة الأكثر شيوعًا في الخطوة دي إن في ناس بتفك كل دقيقة أو دقيقتين تشوف الدم وقف والّا لأ، ولكن الصح إنك تحافظ على الضغط لمدة كاملة. ليه لو ميّلت الراس للخلف غلط؟ كتير من الناس بيميّلوا الراس لورا كرد فعل غريزي، وده الغلط اللي اتكلمنا عنه في بداية الفيديو. طب ليه ده غلط؟ لما ترجّع راس الشخص لورا الدم بيرجع لورا بيدخل في الحلق، وده غلط، عايزينه يطلع لبره. ممكن يشرق المريض أو يسبب سعال مفاجئ، والدم اللي هيبلعه المريض ممكن يسبب بعد كده في غثيان أو قيء، يعني يبقى المريض عايز يرجّع. وفي حالات نادرة لو المريض ما وجّهش الدم ده صح إنه يخش في المريء، لو دخل على القصبة هيسبب مشاكل في التنفس، ودي حالات، وفي حالات نادرة ممكن يسبب مشاكل في التنفس. الوضعية الصح إنك تميل الراس لقدام قليلا، يعني شوية صغيرين. في حالات خاصة بتحتاج تعامل مختلف عن اللي احنا قلناه. عند الأطفال مثلا، الأطفال ممكن يتخضوا من منظر الدم ويخافوا جدا، فمهم تفضل هادي وتطمنهم، ولازم تتأكد إن هما مش بيبلعوا الدم، وتقول لهم يبصقوا لو بلعوا دم أو حاسين بدم في حلقهم. عند كبار السن النزيف عندهم أكثر عرضة إن هو يكون من النوع الخلفي اللي هو خصوصا لو عندهم ضغط دم مرتفع أو بياخدوا أدوية سيولة الدم. لو نزيف الدم مش بيقف بسهولة ما تترددش في إنك تتوجه للطوارئ بسرعة. عند الحمل التغيرات الهرمونية بتزود تدفق الدم للأغشية المخاطية، وده بيخلي نزيف الأنف أكثر شيوعا عند الحوامل، وده شيء طبيعي. ولكن لو اتكرر بشكل ملحوظ يبقى لازم تستشير الطبيب المتابع. امتى لازم تروح للطوارئ فورا؟ لو النزيف مستمر اكثر من 20 دقيقة رغم الضغط الصحيح اللي احنا اتكلمنا عليه اصلا، لو النزيف ده جاء بعد ضربة قوية في الرأس او في الوجه، لو النزيف ده شديد جدا او في دوخة او صعوبة تنفس اثناء النزيف، لو النزيف ده بيحصل بشكل متكرر جدا في فترة صغيرة، لو الشخص كمان بياخد أدوية مميعة للدم أو أدوية سيولة الدم والنزيف مش بيقف، ولو ظهر كدمات غير مبررة مع نزيف متكرر، لو الشخص فقد الوعي جزئيا أو بالكامل. طب وفي الحالة دي لو رحتوا للدكتور إيه اللي بيحصل عند الدكتور؟ الكي الكيميائي أو الكهرباء، لو في وعاء دموي بيسبب نزيف متكرر، حشو الأنف، في حالات الدكتور بيحط شاش أو بالون خاص بحيث إن هو يضغط على الأوعية ويوقف نزيف، فحوصات الدم، لو النزيف ده بيتكرر بشكل غير طبيعي لمعرفة هل في مشاكل في التجلط أو عملية التجلط أصلا مش بتحصل أو بتحصل بصورة غير طبيعية. خرافات شائعة ولكنها خاطئة، حط ورقة على شفايفك هتوقف النزيف، ده عبارة عن مجرد إلهاء نفسي ومفيش أساس علمي لده. ميل راسك لورا وده غلط زي ما شرحنا في أثناء الفيديو. الخرافة التالتة نزيف الأنف بيدل على خطر، والإجابة لأ، أغلب الحاجات بتبقى بسيطة جدا. نصايح للوقاية لو الموضوع ده بيتكرر معاك: استخدم مرطب للهواء لو الهواء جه، تجنب حك الأنف بقوة أو نفخها بعمق، لو بتاخد أدوية مميعة للدم أو أدوية سيولة الدم لازم تستشير طبيبك، استخدم فازلين أو جل مرطب بسيط داخل فتحة الأنف، حافظ على ترطيب الجسم عن طريق إنك تشرب كمية كافية من المية. نزيف الأنف في أغلب الحالات مش خطير وبيتوقف في دقائق بسيطة لو مشيت صح. المهم إنك ما تميلش الدماغ لورا وتضغط صح لمدة كافية من غير ما تفك الضغط بدري، وإن شاء الله تكون بسيط. أنا شاركت معاك المعلومات دي من واقع دراستي، ولكنها لا تغني عن استشارة الطبيب المختص لو النزيف ده بيتكرر معاك بشكل كبير. لازم يكون في فحص عند دكتور مختص أنف وأذن وحنجرة. لو الفيديو ده فادك شاركه مع أي حد تتوقع إن ممكن يحتاجه في حالة طار، ولو في أي سؤال عن الموضوع اسألني في التعليقات، ولو الفيديو عجبك واستفدت بالمعلومات اشترك علشان تشوف كل جديد.